بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم إخواننا أخوات متابعي قناة مدونة إسلام برو. في هذه الحلقة سنتطرق إلى كيفية حل مشكل عدم إقلاع أو فتح التطبيقات الخاصة بالويندوز كالكيلاتور، كالوندرا، كاميرا وغيرها من التطبيقات الأخرى المتواجدة على طابار أو قائمة ستار الخاصة بالويندوز. ولحل هذا المشكل هناك عدة خطوات وطرق. أول الخطوات وهي تحديث الويندوز، وللتأكد من تحديث الويندوز يكفي النقر على Start Setting Update and Security. في هذه الحالة فإن النظام هنا يتوفر على آخر التحديثات، ولتحديث الويندوز نضغط على Check for. في حالة إذا كان الويندوز غير محدث سيقوم بتحميل جميع التحديثات الأخيرة ثم سيقوم بتسطيبها تلقائيا. وعند تحديث الويندوز سيقوم بغلق ثغرات أمنية وتصحيح بعض الأخطاء مما تساعدنا في حل ربما إقلاع التطبيقات الخاصة بالويندوز. أما الطريقة الثانية وهي أداة مستكشف أخطاء من مايكروسوفت تروبل شوت، نقوم بالنقر عليه نقرتان ثم Next. كما تلاحظون وجد هنا خطأ تقريبا Next. تم تصحيح الخطأ ثم كلوز. أما الخطوة التالية وهي إلغاء التثبيت وإعادة تثبيت التطبيق إذا كان المشكل في تطبيق واحد. عندما ننقل على ستارت نتوجه لأحد التطبيقات بالشكل التالي، مثلا باد 3D، النقر على الزر الأيمن ثم Uninstall. بعد حذف التطبيق نتوجه إلى ستور الخاص بويندوز، نقوم بإعادة تحميل وتثبيت التطبيق. هذا هو التطبيق زيت فري. تم تسطيب التطبيق. عند حذف أي تطبيق من قائمة إبداء خاصة بالويندوز وإعادة تثبيته من خلال ويندوز ستور، ووجدت مشكل في عدم إقلاع ويندوز ستور، ما عليك فعله في هذه الحالة هو إعادة تعيين مخزن المتجر أو إعادة تعيين ستور كاش الخاصة بويندوز ستور قصد تصحيح الأخطاء. وبالتالي يمكننا من خلال هذه الطريقة فتح ويندوز ستور وتثبيت التطبيق المراد تثبيته، وذلك بالتوجه إلى نافذة البحث الخاصة بالويندوز ثم كتابة command prompt، وبالنقر كمسؤول نكتب الأمر WSRESET ثم انتر من لوحة المفاتيح. ننتظر قليلا لغاية ما يتم إقلاع ويندوز ستور. كما تلاحظون تم إقلاع ويندوز ستور، وبهذه الطريقة يمكنك البحث عبر خانة السيرش على التطبيق الذي تريد إعادة تسطيبه على الويندوز. نغلق النافذة ثم نغلق نافذة command. أما الخطوة الموالية لحل مشكل عدم فتح التطبيقات الخاصة بالويندوز وهي التحقق من حالة خدمة الهوية التطبيق، بمعنى سيرفيس ابليكاسيون ايدونتيتي من مايكروسوفت، يتم استخدامه بواسطة اب لوكر لتحديد هوية التطبيق والتحقق منه. هذا البرنامج مطلوب عند بدء التشغيل للاستفادة من وظائفه. إذا كنت تواجه مشكلات في التطبيقات عند البدء أو عند الإقلاع فتأكد من تشغيل هذه الخدمة هوية التطبيق، وللقيام بذلك تحتاج إلى توجه إلى مربع البحث للويندوز ثم نكتب bin. بالتالي نكتب كذلك services.msc. القائمة نتوجه إلى application identity نقرتان ثم نتأكد من الحالة إذا كانت stopped، نضغط على start running ثم OK. وفي بعض الأحيان يكون عدم فتح تطبيقات الويندوز هو عدم تشغيل خدمة ويندوز أبديت. توجه مباشرة في نفس القائمة إلى الأسفل، نبحث على حرف W ثم على ويندوز أبديت نقرتان، نختار مانيوال أو أوتوماتيك ثم أبلاي وأوكي ثم نغلق النافذة.
أما الخطوة الخامسة وهي تغيير ملكية محرك الأقراص الخاص بك. في بعض الأحيان لن يتم فتح التطبيقات بسبب مشاكل الملكية، وستحتاج إلى تغيير ملكية محرك الأقراص C. لحل هذه المشكلة افتح أحد الملفات ثم محرك الأقراص مثلا، بالنقر عليه بالزر الأيمن ثم Propriété، توجه إلى Sécurité ثم Advanced. هنا نضغط على Change مرة أخرى Advanced. Find Now نختار Administrator ثم OK. أشر على Replace ثم Apply. ثم تغيير المستخدم وذلك بنقل ملفات الويندوز من مستخدم إلى مستخدم آخر. حتى خطوة تستغرق تقريبا مدة ما تقارب إلى ربع ساعة حسب قدرة الحاسوب، يمكن أقل أو أكثر. ننقر على OK ثم OK وأوكي. أما الخطوة السادسة والأخيرة في هذا الدرس وهي حل مشكل عدم إقلاع مثلا تطبيقات من قائمة إبداء مثلا بهذا الشكل عند الضغط على ستارت ثم توجه مثلا إلى أحد البرامج أو التطبيقات ونضغط بالزر الأيمن من الماوس ثم مور، وعلى هذا الزر رين أس أدمنستراتور عند النقر عليه لا تفتح التطبيقات والبرامج. ولحل هذا المشكل يجب تغيير فلتر أدمنستراتور توكن، وذلك عبر كتابة رين محرك البحث الخاص بويندوز ثم نكتب ريجيديت بهذا الشكل ثم OK. على نافذة ريجستر إديتور وفي القائمة اليسرى HK لوكال ثم سوفتوير مايكروسوفت وويندوز ثم كيرون فيرسيون بوليسي وسيستم. هنا النقر على الزر الأيمن في مكان فارغ ثم نيو دي وورد 32 بيت فاليو. نكتب فلتر ادمنستراتور توكن بهذه الطريقة F كبيرة A كبيرة ثم D كبيرة ثم N نقرة. نختار هنا الفاليو داتا 1 ثم OK ونغلق النافذة. إلى هنا إخواني وصلنا لنهاية الحلقة. أشكركم على المشاهدة ودمتم دائما في رعاية الله.